السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعافية وصحة تامة. جينا لكم بمقطع جديد، والمقطع المركبة الفضائية الغارقة في البحر زي ما تشوفون. وهيدا مش هيدا فقط، زي ما تشوفون غارقة في البحر. هيدا المركبة الفضائية. في هون ست زي ما تشوفون ست بويضات، ماني عارف ايش معناها، او ست كريات. وبعدين هنلاقي هون كلمة فينها يعني شي غريب. هل ممكن يعني تكون الشعار اللي حوريهولكم هلأ يكون حقيقة عنده مركبات فضائية؟ فينهم والله؟ كان هون يشيل. دقيقة بس يا عيال. شوفوا يعني مركبة فضائية واضحة غارقة في البحر، غرقت من قبل فضائيين، ماني عارف ايش اللي غرقها. المهم كان في هون كلمة الاف اي بي، يعني انه مش بتاعت فضائيين، يعني انه هاي المركبة بتاعت الاف اي بي. آه ممكن تكون المركبة الفضائية هاي بتاعت الاف اي بي، ماني عارف وينها. المهم والله ماني عارف وينها. كلمة كانت مكتوبة، كانت هون، بس والله كانت هون مكتوبة فيها الاف اي بي. اختفت. يا سلام، فين الكلمة؟ ايوه. والله يا شباب كانت هون كلمة مكتوب فيها الاف اي بي. والله صدقوني يا شباب، ماني عارف ايش اللي اختفاها هاي، ولا اختفت ولا ماني عارف. فالمهم، على العموم كانت هون كلمة مكتوبة الاف اي بي. هاي هي المركبة الفضائية، مكانها حيكون هون زي ما تشوفون هون، يعني بالضبط. يعني الأشياء اللي حتكون في البحر تكون شوي صعبة نلاقيها، فشوفوا منيح أنا أعمل بالبطيء يعني. عشان أوضح لكم أكتر، لما تيجوا بين هاي الجزيرة، بين هاي الجزيرة الصغيرة وهاي المية اللي بيناتها، تمشي عليها، تمشي مشي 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 مشي، تمشي تمشي لحد ما تطيح فيها. خلاص شباب، فهمتوني؟ هاي هي، خلينا نوضح أكتر يعني. فهو كانت نهاية المقطع. لا تنسى اللايك والاشتراك. نلقاكم مقطع بحول الله، إلى اللقاء.